ال shopping online صار هين، فيك تنقي اللي بدك اياه وانت قاعدة بالبيت. هلا فوتي على www.moda.tv تسوقي واختاري القطعة اللي عجبتك، ما عليك غير انك تعملي add to cart وتضيفيها على سلة التسوق الخاصة فيك. بعد انتهائك من ال shopping بتعملي proceed to check out وبتخلقي حساب خاص لإلك، بتعبي المعلومات المطلوبة، وحتى تشتري الثياب اللي نقيتيهم بتعملي log in، بتفوتي على سلة التسوق وبتعملي click على check out، بعدين proceed to check out، وبتحصلي على مشترياتك بعد 24 ساعة.